ربطنا الزنقة وقام اتشغنا فيها حياتنا لا صابش كان قدو بيها ماما اللي في قلبي كان موجة ليها بلا بلا عارفينكم رم قودين فيها دماغي كل نهار حاط فيلنج فيلنج دابا مقاتل مامكم مابي كلهم بغاوني طافي طافي مدري قات ليكم ماضي صاري دابا خير ملاكات صني كنقول ماليش ما ناسيش ينافقني لبسو جوكم دابا جيتو تلاسوني كل نهار بلان جامي بوندوني لا صافي غير خليهم دابا كي واش الدراري معكم عمر مساري مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو هذا غندير لكم شنو هو الفرق ما بين صاحبك الكلب والكلب صاحبك. الفرق ما بين صاحبك الكلب والكلب صاحبك، صاحبك فاش كيكون جيعان كيشبع كيولي بحال الكلب، ولكن كلبك لا، فاش كيشبع كيولي يبغي اكثر. صاحبك فاش كيبغي شي حاجه كيبقى تابعك عليها بحال الكلب، ولكن كلبك عمرك ما طامع في شي حاجه من غير انك تبغي وتعطي شويه ديال الاهتمام والحب ديالك. صاحبك فاش كيشوف بنادم كيهضر فيك كينساك وكيولي حتى هو كيلوي فيك مور ظهرك، يعني ما كيحنش فيك. صاحبك الا مشى حتى شاف شي واحد كيدوي فيك ولا شي حاجه ما غاديش يعرف حتى هو يدوي فيك ويدوي مور ظهرك. كلبك لا، الا شاف شي واحد غير دار فيك شي شوفه ناقصه ولا ماشي هذيك كيبغي ياكل. ونزيدك حاجه اخرى عاوتاني، صاحبك الا مشى حتى تعرف على شي دريه ترى مشكل، ترى ما يحنش فيك ويقدر يدوي فيك بالخايب وينسى داكشي اللي دوزتو كامل، ولكن كلبك لا عمرو يفكر يغادرك ولا يخون. صاحبك فين ما تحتاجو ديما يقول لك ما مساليش، ولكن كلبك عمرو يقول لك هاد الهضره هادي حيت ديما كتلقى حداك وجنبك ما كيفوتكش. صاحبك فاش كيشوفك طايح في مشكل كيدير راسو ما شافكش، ولكن كلبك فاش كيشوفك طايح في مشكل ديما كتلقى هو الاول حداك وديما في جنبك. وديما دير في بالك ربعة ديال الكلمات، كلب صديق حسن من صديق كلب.